عينك فاتح، الحمد لله الحمد لله. بسم الله الرحمن الرحيم. بدك تحلق لي؟ والله رعبتني شو بقى؟ اسمع ديبو، قبل ما تحلق لي بدك تحكي لي قصة الوحش. والله مالي مزاج احكي شيء، لك هلا جاي من العزل الثاني. وانا جيت من العزل، هلا جيت من القصة، خلصت الحمد لله وتراضوا. بالله؟ ايه. ذكي، لأنه المخلوقة ماتت وبتقلي تراضوا؟ لك الله يصبرك يا ابو جميل على البلوه. اسمع ديبو، اذا ما بدك تحكي لي قصة الوحش ما بدي احلق عندها. ليش انت متذكر وين صرنا؟ من لما فتح الوحش تمه. طيب امري لله. عم فتح الوحش تمه وإذا بيطلع مغارة يا رجل. وشو عملت؟ مديت ايدي وخلعت له اول درس. انت شلعت له اول درس؟ لكان وينه؟ طحنته وحطيته بالحنجور. وليش طحنته؟ كنت ورجيني اياه. لانه هاد لجبارة، بتحطه فوق الكسر بيلحم دغري. لك ديبو، هي انت فاتح، ليش ما بدك تحلق لي؟ شو بدي احلق لك؟ دوري، مالك شايف قعدني على الكرسي؟ لا دوري مو دور ابو. دوري انا. لك يا جماعة، كنت طالع من العزا وجاي على المحل بدي اخذ اغراضي وامشي، لحقني ابو سلمو وقال لي احلق لي، بعدين اجيت انت، روحوا انتوا الاثنين خليكم لبكره. كل مرة بتقلي تعا بكره. لك ايمتى كل يوم؟ انا اليوم قبل الظهر قلت لك لبكره. ايه خلص صرنا بكره. شلون بقى؟ رح اقول لك شلون. هلا انت مو بتسكر بالليل وبتفتح الصبح؟ فهلا انت رحت سكرت وهلا فتحت، فصرنا بكره. شو هالحكي؟ إيه والله ذكي. لحظة ديبو، لحظة، خلاص صار بكره، هلا دوره، لازم تحلق له. شرب شرب شرب، حلق له.